يلا احنا اليوم وين؟ مدينة الإمام الحسين للزائرين. تعالوا ويانا نشوف الأجواء جوا. طبعا المدينة مفتوحة يوميا للزوار. مكانها وين صاير؟ على طريق كربلاء الحلة، اللي يجي من الحلة، اللي يجي من طويريج، مقابل جامعة كربلاء. تعالوا شوفوا جوا، كل شيء موجود بها، مطعم، ألعاب للأطفال، سكن، العريس اللي يريد يتزوجها بيجي هنا. نروح نشوفه؟ يلا. يلا. طبعا هسه احنا داخل مدينة الإمام الحسين. شلونكم شباب؟ تعالوا، ايش بيكم مستحين؟ اليوم شموسة راح توزع ألعاب للأطفال بمناسبة ولادة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اسم الله. خلينا نشوف الأطفال الحلوين، اعطيهم هذول الألعاب، اعطيهم. شلونك؟ هاي الحلوة. تعال تعال اعطيك لعبة، تعال. تعال خذ لعبة. تعال هذا صغير بعدها، بس لك غير تعطي لاخوك. يلا خلينا. شنو؟ منا في السماء. انت وين بيتكم؟ ابو حوك. وين؟ ابو حوك. ايش اسمك؟ تعال تعال. مقتدى، الله حلو. انت في صف؟ صف ثالث، احنا توأم اني واختي. انتم توأم، بالله انتم خلي يباوعونكم يشافون ولا لا؟ شو تقولون؟ زين شنو حافظين؟ حافظين شيء؟ انا حافظ سورة هذا الكوثر. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر، صدق الله العلي العظيم. سوي مع الكاميرا. صور. عاد مو مو مدينة زارين. طيب ها؟ احنا ما لنا لعبة. هاي بس ما جهال. مخالفة. وانت تصير صغيروني. طيب واحدة العم. لا لا راح يبكي. يلا قول طيب واحدة. مدينة إمام الحسين بمطعم كلش كبير. بتوأي الجمال منفرد بس وحده، على خدود الورد نور نازل بهيئة ندى، على خدود الورد نور نازل بهيئة ندى. يلا يلا يلا، طه للخيرات باب وانفتح، طه للخيرات باب وانفتح، وجب الشكر علينا والفرح، وجب الشكر علينا والفرح. يا محمد يا محمد يا محمد يا محمد. هسه هذا مجمع مسلم ابن عوسجه، وذاك حبيب بن مظاهر. هاي مجمعات سكنية، اي زائر يجي الكربلاء يسكن بيها؟ اي زائر. حلو. حتى هاي الدول العربية. اي واحد يجي الكربلاء يقدر يعني يسكن بيها، كلش حلو. زين ايش قد عددهن؟ هواية قليلات؟ مجمعات 4 مجمعات. أي. كل مجمع يحتوي على 16 suite. حلو. مجموعة كلها 64 suite. سويتات يعني، والعرسان هم اي عرسان. اكو VIP؟ اي شقق ملكية VIP. حلو. 6 شقق. ما شاء الله. يابا بعد العريس ما يحتار، يحجز، يدخل على صفحة مدينة الزائرين مدينة الإمام الحسين ويحجز ويتزوج، ولا يروح الفندق ولا هاي هم مدينة وهم يطلع يتمشى. اي مكان حلو.